هي النهاية طبعا، happy birthday. هاي الكيكة نهايتها، بس تعالي شوي ذوقيها منها هاي الكيكة. ما اريد اصلا، ما لحقت اقصها. ناخذ وردة. هاي خاطرك. كاكاو. اشوف. تفضلي. من حفل عيد ميلاد الشاعرة شهد الشمري، اللي طلعت أميرة بهذا الحفل وطلبت من المعزومين إنه الكل يلبسون أبيض ما عداها تلبس أسود، وحتى الكيكة اللي سوتها سوتها لونها أسود، والبقية على مود يكونون هي والكيكة يكونوا مميزين بين الجمهور أو الحاضرين للحفل. وشاركوها عدد فنانين ومطربين وغنوا لها أحلى الأغاني، وكلش تغزلوا بجمالها، وهي طبعا هي أكيد تستاهل. شهد الشمري من الفنانات الجميلات اللي بالعراق. أكيد المكياج كان من جراد سمارة، المركز اللي تعتمده شهد الشمري بكل مكياجها وبكل حفلة، وأكيد كانت وياها صديقتها سجاء الدليمي. وهذا فستانها للحفل، وهي تقول أنا كلش حابته، وما أعلنت على اسم المصمم. اثنين، ثلاثة، ثلاثة، واحد، واحد، اثنين، ثلاثة. اهلا اهلا اهلا. عمري. احلى من ينور الحفل. عمر النسر ان شاء الله. فدوى لعمرك، الله يسلمك، الله يسلمك. فدوى لقلبك. يلا. دور وجهك شوي الناس. شوي انطينا وجه علي السالم الرائع. اهلا وسهلا، وانت بالف خير. اهلا وسهلا. اني الحفل مسويته بس للاحبه المقربين، وانتم منهم. حمزاوي. ام ناي. كل الهلا، وانت بالف خير، تسلم لي، الله يسعدكم، الله يسعدكم. ها شنو؟ عيدها عيدها، شنو؟ لا اشتغلني والله، شكله اشتغلني. يقول اشتغلني. مو قلت لي احبها اول مرة، قلت لي بس انت. كنت صدقت. وهاي هدية صديقة شهد الشمري اللي هدتها من ديور، وهو عبارة عن أول شيء شكرا جزيلا لحضوركم، لجيتكم. وأنا قلت لكم ما أريد هدايا، أنا مسوية قعدة حبايب وبس. واللي زعلني أكثر جايبين هدايا بدون كارتات أو بدون أسماء، أو يمكن أنا ضيعت الكارتات. فهذا الخاتم اللي يجنن ما أعرف من وين، لو سمحتوا اكتبوا لي من وين. هاي القلادة اللي تجنن متت عليها، باعوا الألوان، هم ما أعرف من وين. وهذا شوفوا هاي القلادة اللي تجنن، همين متت عليها، ما أعرف من وين. فإذا ممكن أسماءكم لو سمحتوا، شكرا جزيلا. وأنتوا عندي يعني كبركم هدية، الله يشهد علي أحبكم. أول شيء شكرا جزيلا لحضوركم، لجيتكم. وأنا قلت لكم ما أريد هدايا، أنا مسوية قعدة حبايب وبس. واللي زعلني أكثر جايبين هدايا بدون كارتات أو بدون أسماء، أو يمكن أنا ضيعت الكارتات. فهذا الخاتم اللي يجنن ما أعرف من وين، لو سمحتوا اكتبوا لي من وين. هاي القلادة اللي تجنن متت عليها، باعوا الألوان، هم ما أعرف من وين. وهذا شوفوا هاي القلادة اللي تجنن، همين متت عليها، ما أعرف من وين. فإذا ممكن أسماءكم لو سمحتوا، شكرا جزيلا. وأنتوا عندي يعني كبركم هدية، الله يشهد علي أحبكم. اهلا اهلا اهلا. عمري. احلى من ينور الحفل. عمر النسر ان شاء الله. فدوى لعمرك، صحة الله وسلامة يسلمك. دائمة. الله يسلمك. فدوى لقلبك. يلا. يلا دور وجهك شوي الناس. شوي انطينا وجه علي السالم الرائع. اهلا وسهلا، وانت بالف خير. اهلا وسهلا. اني الحفل مسويته بس للاحبه المقربين، وانتم منهم. حمزاوي. أم نايف. كل الهلا، وانت بالف خير، تسلم لي، الله يسعدكم، الله يسعدكم. ها شنو؟ عيدها عيدها، شنو؟ لا اشتغلني والله، شكله اشتغلني. يقول اشتغلني. مو قلت لي احبها اول مرة، قلت لي بس انت. كنت صدقت. واحد، اثنين، ثلاثة، اثنين، ثلاثة، ثلاثة، واحد.